التوت عندها معلمة. انا عندي كويت نفس ده قبل كده ولغايه ما وصلت للحم الجوه وطلع تاني. طلع تاني. هو الدكتور عنده كلمه سهله يقول لك ايه؟ ما انت عارفه يا دكتور ان مين هو ريكارنت. هو طبعا لان انا جالي وقت تربع العين. جالي وقت العين دي اتقفلت. مفاجأة بتأكد اللغز اللي بنتكلم عليه. التقرير الخاص بتشريح جثة الدكتور ضياء العوضي اللي حصل له في دبي اختفى، اتسرق، ما بقاش موجود. مين اللي عمل كده؟ وعشان ايه بيعمل كده؟ ومن هنا كان لازم حضراتكم تعرفوا الجديد، والجديد كمان لأول مرة هتشوفوا مرات الدكتور زياد ملك الدواجن اللي طلع وبيتبرأ من اللي حصل للدكتور ضياء العوضي. فيديو بيوثق لحظة علاجها هي والدكتور زياد في عيادة الدكتور العوضي. بس في سؤال مهم، هو الدكتور العوضي كان بيصورهم ليه؟ وانت شفت الفيديو ده قبل كده ولا لا؟ وكمان تفاصيل مهمة كتير محتاجة بس تكون معايا في بداية الحكاية. وقبل ما هنبتدي فيها صلى على النبي معايا عليه افضل الصلاة والسلام. في نفس الوقت عايزك بس كده تدوس على اللايك وتقول الحمد لله في التعليقات بعد ما تصلي على النبي، عشان الحلقة دي توصل للملايين، عشان صوتنا كل يوم بيتأكد. كل يوم بنحاول نمشي في الطريق اللي بيكشف اللغز اللي بالنسبة لنا، اللي من اليوم الأول بنأكد لحضراتكم إن في حاجة مش واضحة، حاجة مش مفهومة، غامضة في نفس الوقت. ومن غير كلام أكلاشيهات متعاد ومتكرر، خلونا ندخل في الجد. والجد بالنسبة لنا هو تصريح المحامي الخاص بالدكتور ضياء العوضي، ودلوقتي بقى معاه توكيل من زوجته اللي هي أرملته، يعني عشان بعد ما قدم بلاغ للنائب العام بمطالبة بالتحقيق في الشبهة الجنائية اللي موجودة في وفاة أو لغز مقتل الدكتور ضياء العوضي أثناء وجوده في دبي. في اللي قدام حضرتك ده تصريحه بيقول لك تقرير الطب الشرعي الخاص بتشريح جثة الدكتور ضياء العوضي اختفى، اتسرق، ما بقاش موجود، ما جاش معاه. ايه ده؟ مش كانوا بيقول ميت بالحشيش وميت بالكحوليات والوفاة غير طبيعية؟ وعدد من المشاهير طلعوا قال لك احنا شفنا التقرير بعيننا. انا دلوقتي داخل في تحدي، والتحدي قدام حضراتكم. انا عايز اعلامي واحد من اللي طلع وقال ضياء العوضي مات بالكحول والخمور يقول لي فين التقرير. شفت التقرير بعينك؟ اصل التقرير مش موجود وما جاش القاهره اصلا. الحاجه اللي اتبعتت مع الدكتور ضياء العوضي ما فيهاش تقرير الطب الشرعي بتاع تشريح الجثه. يبقى منين طلعتوا وقلتوا ان الراجل ده ميت بالخمور والحشيش وميت معرفش ايه وشفنا التقرير؟ وعدد من المشاهير اللي ربنا هيحاسبهم على كل كلمه بتتقال، وانا واحد منهم طبعا. محدش معصوم من الغلط، لكن لو الغلط مقصود يبقى دي كبيره من الكبائر، عشان بتتكلم على واحد ميت هو في دار الحق واحنا في دار الباطل ومش قادر يدافع عن نفسه. فبحاول اكون بمسك الدفة زي ما بيتقال واقول في لغز، في حاجة مش مظبوطة، حاجة مش مفهومة. ويوم عن يوم الحاجة دي بتتأكد سبحانك يا رب. عشان امبارح كنا اتكلمنا عن الدكتور زياد اللي طلع في فيديو تقريبا ساعة الا تلت بيحاول يبرر ويبين قد ايه هو كويس وهو طيب وهو كان حلو قوي مع الدكتور ضياء العوضي واداله $5000 وقبلها كان عرض عليه $1,000,000. بس انا عندي استفسار، هو العلاقة ما بينهم نشأت ما بين علاقة مريض بيتعالج ولا علاقة ايه؟ ما هي بدايتها كده. وهل انا لما هروح اتعالج عند اي دكتور هعرض عليه دولارات وعربيات واقامات والحاجات دي كلها، ولا حاجه في حاجه تانية؟ اصل برضو مش فاهمها. يعني يكون ملك الدواجن بنفسه مراته وهو يتمنعوا من اكل الدواجن وده عادي، ولا بحكم قربك بقى من الدكتور اللي بيعمل دعوات وندوات ونظام غذائي ونظام صحي مفهوش الدواجن هيبقى عادي وهيكتسب شهرة وشعبية وده عادي؟ طب مش عادي. طب تعالى معايا بقى شوف الفيديو ده. التوت عندها معلمة. انا عندي كويت نفس ده قبل كده ولغايه ما وصلت للحم الجوه وطلع تاني. طلع تاني. هو الدكتور عنده كلمه سهله يقول لك ايه؟ ما انت عارفه يا دكتور ان مين هو ريكارنت. هو طبعا صح ولا مش صح؟ جماعنا كده خلاص انا بقيت استريس الفيروس. يعني كل شويه تعمل كاري وتعملي وكاري وتعملي. يا باشا ما حصلش. هو ده لا عدم نظر من مفيش اساسي. مفيش ايوه اعتقد كده واضحه بقى. وكان هنا بقى تحت الساعه هنا كان في واحده كولي فلاور زي الورده كده. ايوه دي بقى بص ما اعرفش اذا كانت فوق كده. ايوه يا باشا
ده مكان حط يعني الوقت حط ايدك يمين، حط ايدك التاني حط بقى. ايدك بقى اللي هي مكانها اللي دي انه صباع انت هي دي ايدي الصباع دي يعني. ده بقى ده المكان اهو. انت ازاي الحته البيضاء شويه دي ما اتلمستش يا جماعه، لا بحاجه كيميكال ولا تكون اصلا. بسم الله ما شاء الله. لون البصل اتغير يا دكتوره؟ طبعا. لون البصل ادمانا كل حاجه اتغيرت. معانا بس هنا اختلف. لون اللي هو الفلنجيس الجلد اللي مش كالتر ده اساسيات كان تاني يطلع كده. وانا اول يوم وقعدت بحاجه يعني ازاي قلت لي حاجه؟ قلت لي هيروح طبعا. قلت لك كده؟ قلت لي هيروح. قاعد اهو. لا قلت لي هيروح. قلت لي هيروح خالص. وبعدين حتى لما جيت لك تاني مره وكان في ناس انا لو حاسس بقول لك هيروح. قلت لي هيروح اول يوم كنت وصلت ده هيروح. قلت لي هيروح. ربك بقى ربك لما بيطلق لسان حد بيطلقه والله. فهي كانت ماشيه لفتره طويله على اللوزين، اتقدمنا تحسن بس بعد كده شويه التحسن وقف. فما كانت عندي قلت لها دكتوره نرمي في حاجه لسه معطله الكومبليت فلو. ايوه بالظبط. فاحنا قلنا رجعنا للوزين درجه اقل شويه من التوست بتاعنا هنا. خدتيه معاكي بقى. قلت ايه؟ المقاسات قلت ووزن ضغط زياده. عشان خاطر الكلمه دي رقيتها عيسها تاني. الوزن قطع الميزان زياده. بس الجسم مقاساته قلت. الجسم ده يبقى الكولاجين بتاع مصر حضرتك اتحسن، يبقى العضلات بتاعت حضرتك اتحسن. حصل. وفي حاجه كمان انا قلت لك على الجسم كان فيه سقوط. الجسم حتى قلت لحضرتك انا عايزك هعمل عمليه. قلت لي استنى شويه. قلت لي استنى. لا ارجع. النيرف ارجع والمصر ترجع. حتى لو فيها شويه فيبروز ترجع. بس انت قلت تحسني. طبعا لان انا جالي وقت. ده تربع العين. جالي وقت العين دي اكلت كده. انا عندي سويب كويس. وبعدين بدات قلت لا ازاي كده مره واحده لقيتها كده. فالحمد لله. انا في مناسبات حضرتيها قرايب ناس قالت لي حضرتك اتغيرت في كده ازاي؟ كل الناس بتقول لي كده. كويس. ساعات قليله جدا. مش عارف ازاي يا دكتور. مش عارف دي حاجه غريبه. ساعات قليله جدا. يعني انا ربنا خلق انسان يصحى 22 ساعه بتقول ينام ساعتين. عشان كده ما كانش شغالين الناس دي بتحارب وبتساق وبتقول تفاسير وبتفكر الكتمات. انت قلت لي من شويه كنا بنحكي عن النزيف من الاول اللي هو الرعاة. ايوه من المناخير. صح؟ قلت الباشا قال لي من شويه في واحده اللي هي مرات ابن حضرتك اللي هي كانت بلاسينتا سيباريشن. انا سالني قلت له يا باشا شكوكه ايه؟ شكوكه بلاسينتا، شكوكه اوعيه دمويه. ان الرعاة بتاع المناخير شكوكه اوعيه دمويه. الربشه اللي بيجي في العين في بعض العين والسنين تحمر. شكوكه اوعيه دمويه. مالهاش علاقه خالص بقى ضغطك كام، سكرك كام. الفايندنجز اللي هو هرانا بيها دي مالهاش علاقه بالكلينيكال بيكتشر بتاع حضرتك. ده اللي انا قصدي اقوله. لكن انا مبسوط بالحاجه ثانيه ان وزنك زاد وما لقيتيش برضه. هي بتقول لي قالت لي زاد. انا وزني زاد. طبعا انا مدرب يعني يا باشا انت مذاكرني فوق نفسك. قلت لها طب اخاف مقاساتك ايه؟ قالت لي مقاساتي قلت. طب انت عايز ايه تاني بقى؟ بس انا حاجه صعبه. الفيديو اللي حضرتك شفته ده دلوقتي معايا بالنسبه لي في علامتها. انا لما هروح انا ومراتي بنتعالج عند دكتور معين هقبل ان الدكتور ده يصورني ويصور مراتي ويصور الحاله ليه وعشان ايه؟ بالنسبه لي علامه استفهام. هترد وتقول لي يا عم ما هو بيصور الحالات كلها وبينزلها. لا ما شفتش. ومش معنى الحاله دي بالذات اللي بعد كده الدكتور زياد بنفسه قال لك انا عرضت عليه 1,000,000 جنيه عشان العلم بتاعه ده يترجم للغات. الموضوع مش داخل دماغي يا جماعه. ما تردوا عليا في التعليقات. انت لو شايف ان حد بيضيقها عليك في اكل عيشك هتعرض عليه 1,000,000 جنيه عشان اللي بيقولوا يتنشر اكتر واكتر واكل عيشك يتاثر اكتر واكتر. الموضوع مش داخل دماغي ومش راكب معايا ومش جاي معايا سكه. عشان كده انا بالنسبه لي الدكتور زياد انت يا عم مش متهم ومش متورط، بس كلامك ما دخلش قلبي ولا عقل وما اقتنعتش بيه. وطول الساعه الا تلت اللي انت بتحاول تبين قد ايه انت كنت شخص كريم وجميل وبتعرض وبتدي فلوس، لا المقابل ايه؟ محبه، صداقه. طب بدل الساعه الا تلت دي اللي تبين لنا قد ايه انت كنت كريم وبتدي بالدولارات الكتير وبتعرض بال1,000,000 جنيه، كنت تقول
انا ماليش علاقه بالموضوع، كنت تقول انا والله 1 2 3 وبريء قدام ربنا وجاهز قدام اي حد يسالني ويحقق معاه. ده كان هيبقى افضل، كلمتين ابرك من ساعه الا تلت. عشان كده يا جماعه القصه بالنسبه لي مش زي ما بقول لكم في علامة استفهام، والموضوع كل يوم اللغز بيزيد، وكل تفصيلة بتيجي معايا بحاول اوديها لكم واوريها لكم واقول لكم مين اللي ورا الحكاية، مين اللي بيلعب وفي مافيا دواجن ولا مافيا دواء بيطري ولا مافيا الدواء اللي بيعالجوا بيه الناس. في حاجة غلط، في حاجة مش مظبوطة، وعشان كده لازم تكمل الحكاية. وكان في فيديو مهم للدكتور العوضي وهو بيتكلم على لما عرفوا قبل ما يخرج من مصر اللي هو منعينه من الظهور للإعلام في الفيديو. طبعا انا كنت امبارح مديلكم هنت ان انا هطلع في قناه اسمها الحدث اليوم، وبعدين انا حطيت الخبر على الصفحه عشان يعني احط لهم العقده في المنشار. فالحمد لله لقيت اللي هو رئيس التحرير اللي كان مكلمني قال لي ده المجلس الاعلى للاعلام قال لي لو طلع معاكم في غرامه 300,000 جنيه، غرامه 300,000 جنيه لاي قناه هتستضيف. انت فاهم؟ واتفاجئ ان اللي طالع في نفس الميعاد وكيل النقابه، وطالع بيستنفر الناس، بيقول لهم لو حد اتضر من الراجل ده اتقدموا على النقابه. هم مش لاقيين حاجه اصلا، مش لاقيين تهمه، مش لاقيين تلفيقه، فاهم يعني؟ هم مش لاقيين حاجه يعني. انت فاهم؟ والنبي يا جماعه اللي اتضر من الراجل ده يجي. انت فاهم؟ اتضر. طب ما حدش اتضر يجي لك ليه؟ لا تعال. فهم حطوا الوكيل، وكويس ان هو طلع عشان تشوفوا الدكاتره اللي بتحقق معايا يعني. انت فاهم؟ هم دول اللي بيحققوا معايا. كويس. والنقيب طلع مع عمرو اديب بيقول لك ده عنده 1.5 مليون متابع. مبدئيا هو مش 1.5 مليون ولا حاجه، ولا انا وصلت 1 مليون اصلا، ده مبدئيا يعني خلاص. ولو انا هزيت الارض كده باقل عدد من الفولورز يبقى انا على ارض الواقع اعلى من كده بكتير بقى يعني. انت فاهم قصدي؟ فمش عارف الصراحة، الشجرة المثمرة بتتحدف بالحجارة. لا بس أنا شايف اللي بيته من إزاز ما يحدفش الناس بالطوب الصراحة يعني، عشان خاطر أنا مش هسكت يعني خالص يعني. ده بيقول له احنا هنوقفه وهنقفل له العيادة، بس مش هنعرف نسكته. انت فاهم؟ هو الهدف توصل للصح ولا تسكتني انا؟ بصراحة الفيديو ده بعد ما انت شفته يعني يتلام قوي على الدكتور العوضي فيه الله يرحمه. ليه؟ عشان المجلس الاعلى للاعلام مش قاعد على صفحات الناس يعني اللي هو يقول ده يظهر وده ما يظهرش، لا. وخصوصا ان القناة وكل القنوات كانت بتستضيفه، ومش لو هو ممنوع من الظهور كان باب اولى السوشيال يعني، حذروا الناس اللي شغاله على السوشيال ده ما يظهرش. وده بالنسبة لي برضو غريب. هل كان وصل بينا الحال ان المجلس الاعلى للاعلام في مصر بقى شايف ان الدكتور العوضي العلم بتاعه او النظام الغذائي بتاعه خطر على الدنيا كلها فما يظهرش؟ طب من باب اولى يتقبض علينا. مين اللي بيلعب في القصه؟ مين اللي ورا الحكايه؟ تفتكروا مين يا جماعه؟ بجد انا كل يوم بشقلب الموضوع يمين وشمال. وفي ناس اتكلمت قال لك زي قصه سعاد حسني كده مش معروفه لحد دلوقتي مين او من بعيد كده بنشم ريحه بنقول ممكن يكون حد تاني. لكن خلونا نبقى ماشيين في الاجراءات اللي بتتخذ، والاجراءات اللي اتخذت في مصر. محامي الدكتور ضياء العوضي تقدم بالبلاغ، والنيابه العامه فتحت وسمعت وقالت هنشوف هنعمل. عشان كده ما ينفعش اقول كلام ما حصل. لسه اجراءات النيابه اللي عملته. اتواصلت مع المحامي الخاص الاستاذ مصطفى، قلت له ايه الجديد؟ قال لي والله انا مش هقدر اقول لك الجديد اللي حصل عشان دي اجراءات للنيابه، ما ممكن اللي انا اقوله لك ده يبقى ضد القضيه يعني. لو في فلان استدعوه للتحقيق، لما انت اللي انا هقول لك وانت تقول، ففلان ده ممكن يهرب ما يجيش التحقيق. فخلي الاجراءات تمشي بصوره طبيعيه لحد بس ما اللي خايفين منه يعدي. الراجل بيتكلم فعلا على حاجات مهمة وحاجات أهم هتحصل. وخلونا أشكر النيابة العامة والشرطة المصرية اللي بتتجاوب مع الناس، اللي حاسة بنبض الناس، اللي لحد دلوقتي اللي انتوا قلتوا لي في التعليقات انت بتتكلم ازاي والناس ابتدت تخاف وتقلق. الحمد لله الشرطة عندنا والنيابة عندنا بتبقى عارفين وفاهمين مين اللي بيتكلم في الحق ومين اللي بيتكلم في الباطل، واحنا الحمد لله طالعين نتكلم في الحق ومالناش علاقة في الباطل او مالناش ناس تتكلم. ربنا يبعدنا عن الناس دي. عشان كده حلقة النهاردة كانت مهمة، ولحد دلوقتي لو انت ما صليتش على النبي هتصلي على النبي بقى كده، وقول لي بتتابعنا منين ومهتم بقضيه الدكتور العوضي من انهي بلد. ده اللي يهمني. يا ترى كله من داخل مصر ولا في بلدان عربيه مقتنعه بيه وصدقته ومتابعه قضيته؟ قول لي انت متابعني منين او متابع قصه الدكتور العوضي من انهي بلد. السلام عليكم.